هتكلم معاكم في موضوع صغير كده خالص، ان انت تخلي بينك وبين اللي جنبك مسافة، حدود. العشم الزيادة ده مش مطلوب اليومين دول. عايز اشبهها لك بحاجة، ده في رأيي انا الشخصي، ان انت ممكن تعمل دايرة كبيرة وتكون انت المركز بتاع الدايرة دي، وكل الناس تبقى حوالين الدايرة. ليه؟ لأن كل ما هم يقربوا من المركز ده بيحصل حالة انقلاب، بيحصل حالة زعل، بيحصل حالة لا رضا. تلاقي فترة من الفترات كده الناس بدل ما تقرب منك تبعد عنك. خلي اللي يقرب من المركز بتاعك بس هو ربنا. لو ربنا قرب منك هو الوحيد اللي يمكن يتقلب عليك، لكن أي حد تاني هيتقلب عليك. حتى لو أخوك، حتى لو صديقك، حتى لو قريبك، ممكن يبقى العشم مفتوح بينك وبينه وتقول ده أنا هقضي بقية عمري معاه، وفجأة تلاقيه بعد عنك وخبى عنك حاجات واتقلب عليك، وممكن يقعد بالشهور ما يسألش عليك، وممكن ما يشوفكش عادي خالص بعد ما كان ممكن يسلم عليك كل يوم وكل ساعة. ما تحاولش تقرب من الناس قوي، اعمل الدايرة وخلي نفسك المركز بتاعها، وكل الناس على محيط الدايرة. أوقات كتيرة بنقدم مشاعر جامدة جدا وحب كبير جدا جدا جدا، فكر إن هم هيبادلوا نفس الشعور، لكن للأسف يا خسارة بيبقى عكس ما إحنا بنتخيل. لكن مع الوقت بنكتشف إن مش كل قلب يستحق إن إحنا نديله كل الحب ده. مش كل إنسان بيفهم معنى الوفاء، مش كل إنسان بيفهم معنى الصداقة، مش كل إنسان بيفهم معنى الحب. ما تديش حبك لحد غير لما تتأكد إن هو يستحق الحب ده. خليك صادق بس مع اللي يعرف معنى الصدق فعلا. خليك محب بس بحدود، وزي ما قلت لك في الأول، الدايرة وانت مركزها، كل الناس سواسية. ما تفرطش في الحب الزيادة عشان مش هتلاقيه. أوقات بنقابل ناس بنحبهم بصدق جامد جدا، وبنديهم قلبنا وبنديهم حبنا وبنقف جنبهم وبنفرح لفرحهم جامد جدا جدا جدا، بس بعد كل ده أو بعد فترة بنلاقي كل ده راح راح راح. ساعتها بقى بتكتشف ان انت كنت بتحب حب بزيادة قوي، بتهتم بزيادة، وفي الاخر ما بتلاقيهوش. هي دي مش غلطة ان انت تحب، بس غلطة ان انت ترضي بافراط. كل حاجة بتزيد عن حدها بتنقلب ضدها. لو جبت كوباية شاي وحطيت فيها 15 معلقة سكر مش هتتشرب، هتبقى عسل نحل. لو جبت طبخة ورشيت عليها كبشة ملح كبيرة قوي، مع ان الملح مهم والسكر مهم، مش هتتاكل عشان فيها افراط. خليك في حدود، اوعى تنسى كلمة الحدود. فمن هنا ورايح خليك طيب بس بعقل، حب بقلبك بس ما تدوش كله للناس، وما تتعلقش غير باللي خلقك، لان هو اللي هيدوم لك. لان اللي بيحبك من قلبه عمره ما في يوم يقلب عليك، عمره ما في يوم يبعد عنك. انا حبيت اوصل الرسالة دي حاجة جوايا كنت عايز اقولها. ممكن اشخاص يقولوا الكلام ده غلط، شكرا. ممكن حد يقول لي كلامك صح، برضو شكرا. انا مش محتاج ان حد يقول لي صح ولا غلط، لان ده احساس وانا بطلع حاجة جوايا. اللي عايز يسمعها يسمعها، مش عايز ما يسمعهاش ما يسمعهاش. وطولت عليكم، ونتقابل في موضوع تاني. باي باي.